واش الدراري واش الدريات، رجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم عبارة عن كيفاش الاخوان ما ينصبوش عليك. المهم اخوان، قبل ما نبداو الفيديو تمشيو للتليفون، تمشيو للمتجر، تمشيو اكواد الترويجية، ديروا هاد الكود. هذاك الناس المبتدئين ضروري يستعملوه، غيعطيكم 25 كو حوايج. المهم نبداو الاخوان. اول حاجة اخوان، مثلا شي واحد قال لكم باغي يشري، باغي يبيع كاش، مطلعين لكم هنايا الفوق شي ماشي باللون الاخضر، مطلعين لكم يعني المهم اعلان، ديال اعلان قال لكم كشك للبيع الشراكة. غتمشي عنده، غتفاوض انت وياه في الثمن، غتقول ليه داك غتسبق ليه شي 4، مثلا باغي يبيعو ب 8 كا، غتسبق ليه 4 كا حتى يطلق لك الكشك، وغتمشي غتكمل ليه ديك 4 كا الاخرى باش ما ينصبوش عليك. غتمشي تكمل ليه 4 كا الاخرى، وهذيك هي الطريقة. الا ما بغاش يكون عارف راه باغي ينصب عليك، ولا قول ليه يطلق لك الكشك هو الاول وعطية فلوس. المهم يا اخوان، وثاني حاجة، الا مثلا جا عندك شي واحد باش ما ينصبوش عليك، مثلا جا عندك شي واحد قال لك باغي يشري واحد الدار، باغي يبيع واحد الدار مثلا ب400 كا، يقدر يقولبك، يقدر يحط لك واحد الطوموبيل قدام ديك الدار، غيدورك واحد الدويره وغيحط لك واحد الطوموبيل قدام مثلا هنايا، غيمشي غيدير لك شراء، انت دغيا غتمشي تورك على في الاخر تصدق شاري طوموبيل. خاصهم يطلعوا لك واحد الكتبة هنايا الفوق راسي، تقرا فوق هذا الراس هذا، غيطلعوا لك واحد الكتبة يقول لك يعرض عليك منزل، رقم ديال المنزل 95 وما عرفتش المهم شحال، ياك السعر، يكتبوا لك السعر وغدير القبول. الا طلعوا لك شي كتبه اخرى من غير هذيك ما تقبلهاش، حيت يقدر يقولك. المهم باش يا خونا ما تنصبش يا خونا في ديك 400 كا. ولا مثلا جا عندك شي واحد باغي قال لك باغي هذاك عطية تنا تشري من عنده كارافان مثلا، كارافان غتمشي تقول ليه يطلق لك هذاك، يطلع لك تماك كارافان غتبيعو نفسه نيشان عندك لا يقول بو نفسه، ياك. ولا الا جا عندك مثلا شي واحد قال لك عطيني فلوس، مثلا حط شي واحد كيقول لك هنايا حط واحد المسابقة اللي عطاني 1 كا نعطيه 10 كا، هادي راه يقدر يقول لك فيها تعطيه 1 كا وغيمشي يعلق بها. المهم خونا ما تبقاش تثق اخوان في بنادم. كاين اخوان شي وحدين اخوان كيمشيو كيقولبوك، كيقول لك عطيني تبادل، كيقول لك عطيني مثلا شي حيوان عندك كريفين ولا لبسه ولا سروال نيون ولا اي شي سلاح نيون ولا اي حاجة، كيقول لك عطيها ليا نعطيك كارافان. انت شنو كدير؟ كتمشي كتعطيها ليه حتى الاول، كيقول لك عطيها ليه حتى الاول. لا خويا ما تقولهاش ليه، خاصك هو يعطيها لك هو الاول ديك الكارافان تعطيه انت. المهم حيت الا عطيتيه حتى الاول يقدر ينصب عليك غيهرب. المهم اخوان ما تبقاوش تنصبوا عليكم بحال هاد البلانات هادو هما باش كينصبوا الناس وكيربحوا الفلوس. وكاينين شي حاجات اخرى كيقول لك كيمشي كيقول بك، كيمشي كيقول لك تشري من عند الطوموبيل هادي، الطوموبيل هادي هي اصلا ما كتسواش كاع داك الثمن، كيغليها زعما كيقول لك راه واعرة وداك الشيء، هي كتمشي كتشريها كتصدق مقولب فيها. اخوان ما تشوفش من الشكل، خاصكم تشوفوا من الطوموبيل يعني السرعة وداك الشيء. المهم هادي هي الطرق اخوان باش ما ينصبوش عليك يا اخوان، احسن طرق باش ما ينصبوش عليك، واكثر طرق مطالقين باش ينصبوا عليك اللي هي ديك ديال الكارافان وديك ديال الدار وكشك. مش بالنسبة لاخواني، لا كنتي مثلا انت اللي باغي تبيع الكشك، جا عندك واحد قال لك طلق لي الكشك ولا طلق لي كشك، انت الاول ونعطيك فلوس، ما تطلقش ليه الكشك، خليه يسبق ليك. ماشي انت باغي تبيعو ب10 كا، خليه يسبق لك شي 5 كا على الاقل، يسبق لك 5 كا، اطلق ليه الكشك يعطيك 5 كا الاخرى وصافي باش تطلق ليه الكشك، ولا خليه هو يعطيك فلوس هو الاول وطلق ليه الكشك باش اخوان ما تنصبوش. كذلك حتى الطوموبيل، كذلك حتى الدار اللي كنتي باغي تبيعها دير نفسه. يا اخوان ما تنساش تخدموا داك الكود اللي كاين تحت على اليسار اللي مطلع لكم في الشاشة ديالكم تحت على اليسار، باش ديروا like subscribe تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، اي جديد يوصلكم نتوما الاولين. و peace الاخوان.